بيقول لك عندنا في اسطنبول ممكن تحصل لك مواقف كتير، ممكن ما تكونش مضحكة بس هتتعلم منها في يوم من الأيام. بس قبل ما أقول لك خلينا نرحب بيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم محمد عطية في فيديو جديد. الفيديو ده هحكي لكم عن موقف من المواقف اللي حصلت لي أول ما حطيت رجلي في تركيا. الموقف مش مضحك قوي، بس يعني ممكن تتعلم منه حاجة، او كانت في بدايتها رهبة ورعب بالنسبة لي في اللي حصل. اول ما جيت تركيا انا كنت جاي معايا في جيبي بالظبط 500 دولار. 500 دولار مش معايا اي حاجة غيرهم، ومعرفش حد في تركيا، وما عنديش سكن، وما عنديش اي حاجة نهائي خالص. انا جاي يعني زي ما بيقولوا كده عندنا جاي على الله. تمام. فكان حد صاحبي صديقي اعرفه في مصر كان يعرف حد تركي هنا في تركيا، وكلمه وبتاع وقال له ايه، صاحبي جاي، محمد جاي تركيا ومش عارف ايه، لو تقابله بس كده ايه، يقعد عندك يوم او يومين لحد اما ايه يشوف الدنيا. لكن انا مع الشخص اللي قابلني انا ما اعرفوش ولا شفته قبل كده. انا بس مجرد معايا الاكونت بتاع الفيسبوك فقط، حتى مش معايا رقمه. اكونت يعني هو لو قافل النت شكرا مش عارف اوصل له يعني. المهم معرفش عملت كده ازاي ومعرفش حظ ازاي، بس يلا مش مهم. ركبت الطياره ووصلت. وانا فاكر لحد دلوقتي بعد ما خرجت من المطار ركبت اتوبيس الى منطقه مرمرة بارك في بيليكدوزو في اسطنبول. ركبت وقفت شويه، كانت الساعه تقريبا حوالي، كنا في وقت شتاء زي دلوقتي، ووصلت تقريبا الساعه 5، الساعه 6 والدنيا بدأت تليل. وقفت شويه، نص ساعه، ساعه محدش جه، ساعه ونص، ساعتين برضو محدش جه، والدنيا بدأت تلاقي خلاص والجو برد، ويعني خلاص انا ايقنت ان انا يعني الليله دي هباتها في الشارع. مفيش مع اللي مستنيه ما جاش، ومفيش حد، ومعيش تليفون، معايا تليفون بس معيش نت يعني، وكمان التليفون كان قرب يفصل شحن. المهم ربنا الهمني كده ان في شاب معدي تركي، قلت له ممكن بس تفتح لي هوت سبوت ومش عارف ايه وبتاع، وفعلا كان متواجد معايا جدا يعني، وفتح لي هوت سبوت وفتحت الانترنت وكلمت صاحبي اللي انا اعرفه يعني عن طريق صديقي التركي اللي هو جاي يستناني. وكلمته، طلع الحمد لله ان هو اصلا واقف مستنيني الناحية التانية من الطريق، ولكن عشان الطرق في تركيا واسعة شوية فهو لا هو شايفني ولا انا شايفه. فقال لي خلاص تمام انا عرفت انت واقف فين، و5 دقايق واكون عندك. وقفلت معاه، والحمد لله لف هو وجالي بعد 5 دقايق فعلا. حطينا الشنط وبتاع، وكتر خيره. انا حابب برضو اشكره من خلال الفيديو ده، اسمه معمر، ولسه على فكرة انا على تواصل معاه وبكلمه يعني كل فترة. يعني من الناس اللي وقفوا جنبي اول ما جيت اسطنبول، ومش هنسى الحاجات الكويسة اللي هو عملها معايا. اول ما جيت حط الشنطة بتاعتي في العربية، ورحنا كلنا الاول، وداني مطعم اكل وعزمني على الغدا. وبعد كده كان هو ليه مكتبه هنا في بيليكدوزو، ففي منطقة اسمها بيليكدوزو يعني مكتب الشركة بتاعته. فهو قال لي ايه، تعالى هتقعد، بس المكتب فيه كنبة كده وبتاع وتقدر تريح عليها يعني وبتاع، والمكتب مقفول عليك، وتقعد لحد ايه ما نشوف يعني ان شاء الله نلاقي شقة، نلاقي شغل، الدنيا تبقى تمام يعني. المهم رحت قعدت، جاب لي هو برضو ميه وعصاير وشويه حاجات كده بالليل، وسابني ومشي، واداني برضو المفتاح، قال لي خلي المفتاح معاك واقفل على نفسك مش عارف ايه، وقفلت وبتاع. والدنيا كانت برد، انا مش هنسى اليوم ده، الدنيا كانت برد جدا جدا. وانا يعني لسه بفرش الهدوم عشان اعرف بس انام او اغير هدومي او كده. فانا قاعد انا عمال اقول ايه اللي انا عملته في نفسي ده، ما انا كنت شغال في مصر وزي الفل وفي شركة وموظف وتمام، ليه اخد الريسك ده، وليه اجي لحد معرفوش وماليش حد هنا ولا معايا فلوس المهم قلت يلا سيبها على الله بقى، وزي ما تيجي تيجي وخلي على ربنا. المهم رحت نايم الحمد لله. عدت الليلة دي، صحينا تاني يوم. كان شغلي الشاغل ان انا الاقي شقة الاول، يا اما سكن شبابي. لا طبعا شقه لوحدي ما كنتش هقدر عليها، انا بقول لكم جايبه 500 دولار، فشقه لوحدي ما كنتش هقدر عليها. قلت بس سكن شبابي، غرفه مشتركه كده او غرفه فاضيه اقدر ان انا الاقي حاجه يعني. المهم قعدت ادور على الانترنت واكتب بوستات مش عارف ايه. اخر اليوم خالص
جيت لقيت في سيدة كلمتني مش عارف، قالت لي محمد، قلت لها قالت لي انا شفتك كتبت بوست وكده، وعندي شقة، عندي غرفة فاضية فيها مكان فاضي يعني لو تقدر ان انت تيجي. قلت لها خلاص ما فيش مشكلة، انا هاجي اشوفها يعني النهارده، لو عجبتني تمام هنقل فيها من تاني يوم. فالمهم بعتت لي العنوان فعلا، وفعلا معمر التركي صديقي جه معايا، ورحنا شفنا الشقة، وكانت كويسة جدا، والناس اللي فيها ناس كويسة جدا. وهو جه معايا ودخل وقال لي عجباك ولا لا، ويعني وقف معايا بصراحة جدا يعني، فضل واقف معايا اليوم دوت. وكنا بعد كده رحنا اتغدينا وروحنا وتمام. والمفروض بقى اليوم دوت اللي هو خلاص اخر يوم انا هبات عنده، عشان ان شاء الله بكره الصبح انا قلت للسيده صاحبه الشقه خلاص الشقه عجبتني، فانا تاني يوم هنقل يعني. فهو من نفسه كده، لان يعني واحنا ماشيين بالعربيه ما راحش طريق البيت، راح على فندق. فدخلنا على الفندق مش عارف ايه وبتاع، واكتشفت هو بيتكلم مع الريسبشن ان هو حجز لي غرفه في الفندق لمده ليله واحده، اللي هي الليله ديت، عشان واطلع من الفندق على الشقه. فانا استغربت، قلت له انت ليه بتعمل كده؟ ما انا كده كده كنت هبات عندك يعني، خلاص هي الليله دي في المكتب عندك وخلاص، ما ليله نستحملها بالطول ولا بالعرض لحد ما خلاص بكره الحمد لله لقينا الشقه واروح. قال لي لا لا، انا حاسس ان انت مش مرتاح في المكتب مش عارف ايه، وعشان كده حجزت لك الغرفه في فندق، ولو عايز تطلب اكل، عايز تعمل اي حاجه. كانت لسه برضه لغتي التركي مش قوي، كنت على قدي خالص. لو عايز تطلب اكل مش عارف ايه، انا هطلب لك بالتليفون مفيش اي مشكله، وقول لي انت عايز اي حاجه يعني كلمني. فدي كانت من المواقف اللي انا يعني عجزت ساعتها ان انا اقول له ايه، مش عارف اقول له شكرا، اعمل معاه ايه. بصراحه كان وقف معايا جدا، وبشكره كتير كتير من خلال الفيديو النهارده. المهم، وبعد ما بيت الليله دي في الفندق، الحمد لله تاني يوم الصبح طلعت على الشقه اللي انا كنت حاجزها. وكان ساعتها تقريبا كنت في اوضه مشتركه، كان ساعتها الايجار حوالي 700 ليره حاجه كده. ودفعنا 700 ليرة، قعدنا ومش عارف ايه، وجت بقى حتة انا خلاص انا كان معايا 500 ليرة، ولقيت سوري كنت جايب 500 دولار زي ما بقول لكم. لقيت طبعا فكيت اول 100 دولار اللي دفعت منها 700 ليرة، مش فاكر الدولار ساعتها كان بخمسة كان بسبعة حاجة كده. المهم، واتبقى معايا حوالي 400 دولار، وداخلين على رمضان، وكمان لسه ما لقيتش شغل. فكنت عمال قاعد ادور على شغل على الانترنت كل يوم، على الفيسبوك كل يوم، على صفحات الشغل العرب في اسطنبول، واكتب بوستات واعمل مش عارف ايه. المهم صرفت يعني شوية فلوس من اللي فضلوا معايا، وعشان الإقامة كنت رايح طبعا أول ما جيت قلت لكم في فيديو، هعمل لكم فيديو عن الإقامة السياحية وكده. بتيجي هنا بتأشيرة سياحية، ممكن تعمل إقامة سياحية مش مشكلة. وكان عندي واحد صاحبي عملها قبلي وطلعها بسنتين وتمام، وقلت هروح نفس المكان المكتب يعني، اجهز الورق وبتاع. وقال لي ساعتها تقريبا 300 دولار حاجه كده. على حظي كان طلع قرار ان لازم عشان تقدم على الاقامه لازم يبقى عندك عقد شقه، يعني مأجر شقه باسمك وثابت عنوان وقصه كده. كانت لسه الموضوع ده جديد في تركيا، وعشان يعملوا لي عقد كان بياخدوا فلوس زياده وكده. المهم دفعت ال 300 دولار واستنيت على الاقامه، وكان فاضل لي 100 دولار فقط. 100 دولار معايا في جيبي ما فكتهاش، معايا شويه فلوس ليره عمال ايه اكل منها على قدي، وقاعد في الشقه وما عنديش شغل، وعمال ادور على شغل، وعمال بقى الافكار تجيلي، انا ليه عملت في نفسي كده؟ انا ليه رحت تركيا وانا كنت قاعد في مصر والدنيا تمام؟ وليه مشيت؟ وليه؟ واسئله كتير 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 كتير. بس كل الاسئله دي كنت دايما اقول الحمد لله على كل حاجه، وربنا اكيد شايل لي حاجه كويسه يعني. وفعلا ما عداش بالظبط اسبوع من اول ما رحت الشقه دي، بعد اسبوع لقيت مدير شركه كلمني وشاف السي في بتاعي وكذا وكذا، واتفقنا وخلاص ونزلت على الشغل. فدي كانت من اكتر المواقف، او من اكتر 10 ايام غرابة في حياتي، من اول ما رحت تركيا وانا ما عنديش لا شقة ولا شغل، لحد ما مريت بتجارب ولقيت الشقة، وشوية شوية لقيت الشغل، وخلاص كانت فلوسي قربت تخلص. ولو كانت خلصت انا وما لقيتش شغل كنت اضطر اكلم اهلي يبعتوا لي فلوس عشان ارجع مصر. خلاص مع كده بالنسبة لي التجربة قفلت يعني. بس انا
يعني ممكن تستفيد من التجربة دي بالصبر، وخليها على الله. كل حاجة ربنا بيعملها خير، وإن شاء الله أكيد ربنا يكرمك طالما أنت خدت خطوة اتكل على الله وسيبها، وربنا مش هيسيبك. يعني طالما أنت بتسعى خلاص سيب الباقي عليه، وكله إن شاء الله خير بإذن الله. وأشوفكم في تجارب جديدة تانية ومواقف جديدة حصلت لي في اسطنبول. السلام عليكم.